ارميله لفوق. لا ما ترميه هنا، ارميه هنا ها. انا بعرف كيف اجيبهم. محترفين هم. راكم تشوفوا خلصناها قاع في البحر. جبت لهم قاع طيور لهم، هبلتهم. انا هبلتهم ها. اعطيني شوية خبز، اعطيني شوية خبز. انت ما تعرف ترميهم. شوف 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 ها. شوف اعطيني شوية خبز. لو تفكر كلام هاي اروح. راح امسك واحد تولى، انتبه، راح امسك واحد ما تكرر. شو ما يا عبد الله؟ قول لها ايش اسكارة. قول شو تقولها؟ شو تقولها؟ ما اقول لها شيء. قولها حاجة بعدين راح تعطينا الفيديو. اروح. شوف كيف اجيبهم كلهم، ارمي هكذا امام الامام، ارمي الامام.